السلام عليكم، شلونكم شباب وبنات؟ طبعا اليوم اريد اسوي فيديو مختلف، ما اعتقد مسويه قبل او اي واحد مسويه قبل او مفكر به، بس اكيد اجتكم فد يوم فكرة بانه شنو ارخص سيارة موجودة بالسوق وشنو اغلى سيارة موجودة بالسوق. فاليوم قررت ابحث على ارخص سيارة موجودة بمدينتي اللي انا عايش بيها، اللي هي سالت ليك سيتي، يوتا، ولاية يوتا، واغلى سيارة موجودة، واروح اشوفهن، يعني اروح للمعرض واشوفهن واصعد بيهن. اذا خلوني اسوقهن اسوقهن، بس اكيد الغالية ما راح يخلوني، اغلى سيارة يعني بجوز مليون دولار، ما اعتقد راح يخلوني اسوقها، بس خلونا نشوف. فخلينا ندور على السيارات ونرجع لكم. طبعا اول شيء نبدي بالبحث، نخلي من دولار الى 1000 دولار اللي هي ارخص شيء، واخلي المكان مال المدينة مالتي. اهم شيء اخلي من dealership، يعني معرض، لانه ما اريد اروح لشخص دا يبيع سيارته واقول له اريد اشوف سيارتك، يعني وممكن لازم اسوي وياه موعد، يمكن اليوم ما موجود. فمعرض احسن لانه مكان موجود اروح له اشوف منه شنو ارخص سيارة موجودة. فخلينا من 1 دولار الى 1000 دولار. فخلينا نشوف شنو والله السيارات الموجودة. اذا السيارات راح اخذ معلوماتها، طبعا راح اكتب معلوماتها واخذ العنوان ونروح نشوفها وياهم ونشوف يعني مواصفاتها، ليش هيك رخيصة. يعني هاي اكو بيش ب 900، هاي 999، يعني بالمكان اللي انا موجود بيه بس اكو كم سيارة؟ سبع سيارات جوا ال 1000 دولار، وممكن بيهن اكو ما يشتغلن، بس على اكثر ذن يشتغلن لانه dealer. هسه راح نشوف شنو اغلى سيارة موجودة، فراح اخلي 350 الف دولار الى مليون دولار. همين اخلي المكان اللي انا عايش بيه اللي هو ال zip code، ما اريد يشمرني على غير ولاية، ما ادري، غير مدينة بعيدة كلش، و dealership اللي هو المعرض، ونبحث. لك يابا يا اكو سيارتين طبعا، اكو ماكلارن تقريبا نص مليون دولار، واكو لامبورجيني افنتادور 779 الف دولار. ويلي يابا، شنو هاي؟ بعد ما شفت السيارات، الارخص وحده موجودة واغلى وحده موجوده، اخذت معلوماتهم والعناوين، فراح نروح نشوفهن، بلكت يخلونا نسوقهن اذا هاي، ونشوف المقارنه، ليش هاي ارخص وحده موجودة وليش اغلى وحده، يعني ليش سيارة بنص مليون دولار، يعني شنو فرقها على الام ال 999 دولار. يلا ويانا. يلا ننطلق. طبعا هستوني وصلت المعرض اللي بيه ارخص سيارة، خلينا نشوف وينها ارخص سيارة. ليش يعني ب 900 دولار؟ الصاير بيها هاي السيارة عم يبيعوها ب 900 دولار؟ خلينا نطب لل office ونحكي وياه نشوف شنو. طبعا هسه طبيت سالته، قلت له اريد ارخص سيارة عندك، فاكو سيارة قال لي ب 600 دولار، ما ادري ب 700 دولار، فراح يجيب لي المفتاح مالتها وخلينا نشوفها شنو هالسيارة هاي ب 600 دولار، عربانة. طبعا اذا السيارات الرخيصة جابني يمهم، وهاي ارخص سيارة موجودة بمدينتنا. هاي السيارة 600 دولار، شغالة ما بيها شيء، ارخص سيارة ممكن تشتريها يمكن مو بالمدينة، بالولاية اللي اني بيها. بس هاي شنو؟ بس معارض، يعني اكو جزء نفس السعر غير سيارات، بس هاي مال العالم دي يبيعون، بس كمعرض هاي ارخص وحدة. بس راح يحاول يشغلها. 2006 وماشية 146 mile. راح اخليكم جوا الكيلو ايش قد بالكيلو، لان يمنا بالدول العربية كيلو، هنا mile. كرايزلر تاون اند كونتري اسمها، 2006. اذا يسوي لها jump لانه ال battery ميت، لانه باردة الدنيا. شغالة يابا، ما هنا كسر بسيط، شغالة يابا. سيارة ب 600 دولار. خل اشوفكم الدواخل هسه. هاي السيارة الدواخل، شوف ايش قد ماشية، 164 الف mile. طبعا الكراسي ماكو، كرسي واحد اكو، بس احسن من ماكو، يعني شوية وسخة. هاي السيارة 600 دولار، يمكن تدفع وياها فد 400 500 دولار او اقل مال تسجيل، مال ضرائب يعني، وتصير سيارتك. شغال هذا، nice. يعني تنظيف من هذا القوي، تصليحات بسيطة، والله ما بيها شيء. ما ادري اذا تبريد، تدفئة شغالة. شنو رايكم بالسيارة ام 600 دولار؟ اشتريها؟ ايش اسوي بيها؟ راح يشوفني سيارة ثانية همين تقريبا 1000 دولار. This Lexus 2001 لكزس، ماشية 165 ألف. mile. طبعا هاي انظف من هذيك بهوايه. شغالة هاي، بس يحتاج لها شغل بسيط، بس تشتغل، يعني تخلي المفتاح بيها وتطلع والسوق. هذيك ب 600، كمل بعد 700 وتجيب لك هاي اللكزس. الثاني ارخص سيارة يمكن موجودة هنا، هاي فولكس واجن ب1000 دولار. ليش؟ ما يعرف ليش. تشتغل بس بها مشاكل، يقول بالجير، بس يعني نظيفة داخليا، كل الجلد وما بيها شيء. بس انتو حظكم، تصليحها لو ب1000 دولار لو ب5000 دولار. هسه شوفتكم ارخص سيارتين او ثلاثة موجودات كمعرض بالمدينة. هسه خل نروح نشوف اغلى سيارة او سيارتين موجودة بالمدينة، خليكم ويانا. وصلت طبعا هستوني للمعرض البيه اغلى السيارات، راح اشوف لكم اياها. خلينا نشوف والله شنو السيارات اللي عنده. انا شفت عنده G-Class تقريبا بنص مليون دولار. خلينا نشوف ليش هال G-Class هاي بنص مليون، يعني ما ادري يعني اسعارهن هيك اصلا. خليكم ويانا. طلع لي هذا بالمعرض، طبعا حباب كلش، قال ال G-Class موجوده بالمعرض الثاني غير مدينه، تقريبا بعد 25 دقيقه علينا، فاذا صار وقت اروح اشوف لكم اياها. بس خل اشوفكم السيارات الموجوده هنا. هاي كاميرو SS، هاي الماستنج، هاي تسلا كهربائيه، اودي وفولكس واجن. خلينا نشوف جوا والله ايش عندهم سيارات. هاي كورفت وهاي كورفت ثانيه. عندي بالنسبه لي الشكل القديم احلى من الشكل الجديد. واكو تشالنجر ال RT، طبعا حلوه كلش. احلى شكل بال muscle cars هي هاي بين الكاميرو والماستنج، هي تشالنجر دوج، شكلها يموت، عبالك شكلها كلاسيك. هاي لو تشتريها بقر عالي لو لا تشتريها. بالنسبة لي يعني عدة سيارات يطخن 100,000 أو أقل، 100,000 دولار. أريد أدور سيارات أنا نص مليون وفوق. خل نروح المعرض الثاني نشوف ايش عندهم بالله سيارات قوية. إذن يعني مو أغلى شيء ولا أصلا قريبة على أغلى شيء. خليكم ويانا. هسه جيت ال dealership مال مرسيدس، عندهم G-Class اللي قلت لكم عليها، من اغلى ال G-Classات الموجوده. اذا السيارات اللي برا مخليهم، هاي G-Class بس مو غاليه نفسها اللي قلت لكم عليها، يمكن مخليها جوا اعتقد. خلينا نطب جوا ونشوف والله هاي السيارات الموجوده. نجي على اول وحده، هاي 195 الف دولار، هاي المرسيدس. شنو هاي؟ SL 63 AMG، هاي كهربائيه، مرسيدس كهربائيه جديده، EOS 450. نجي هنا امهم وابوهم، الميباخ ال GLS 600، هاي ما ادري بيش. فاتحيها طبعا السيارة. شوف شنو تنزل، شنو من سيارة هاي. سعرها 204 ألف. وهاي ال G-Class اللي قلت لكم عليها سعرها فوق ال 350 الف دولار. هاي ال squared يسموها، تصير G-Class بس عالية اعلى، suspension جديد، تايرات تختلف، وتعديلات همين بسيطة، والله مو بسيطة، تعديلات قوية. بس شوفوا ايش علوها بعد، وين واصل يمها هالبنيد، يعني عملاقة عملاقة، يعني وحش الدبابة. oh my God، 360 الف دولار هاي المرسيدس ال G-Class، دبابة. هاي ال S-Class 580. اذا اريد اشتري وحدة من هذني اشتري ال S-Class، هاي 127 الف، يعني سعر معقول. يمكن اشتري هاي لو بيدي اشتري اي سيارة. 169 الف، 100% اشتري هاي ال E63 AMG، 100% اشتري هاي لو بيدي اي سيارة اشتري منها. هي هاي حلم كل شاب. اتمنى لو تشتمون ريحة مال سيارة جديدة ما حد ما صاعد بيها. خلينا نطلع من هذا ال dealer، بعدنا ما شايفين اغلى سيارة، نشوف غير سيارة. يا سبحان الله، طلعت من مرسيدس قدامي شنو شفت؟ فيراري. خلينا نشوف شنو سيارات فيراري. بحال استون مارتن موت، بس خلينا نشوف سيارات فيراري شنو. هذني حتى ما موجودات بالموقع اللي كنت ابحث عليه، لانه فيراري ما تسوي دعايه لهيجي اي موقع. موجود محل فيراري، تريد تعال هنا وشوف سياراتنا شنو هي. خلينا نشوف والله شنو اسعارهن. هذا مكان فيراري، خلاني طبعا سالتهم وقبل اصور. هاي من اغلى السيارات الموجوده هنا، سعرها 600 الف، وهاي اصلا مو 2023، يعني 2018 19. نجي على هاي الثانيه، هاي ب 450، بعد المحرك 450 ألف دولار. Oh my God، شنو من سيارة؟ يا موديل؟ 2014، هاي 2023. قال لي سعرها هاي 380 الف دولار، ترى السعر معقول يعني. قال لي هاي ثاني اغلى سيارة، همين 600 الف، نفس سعر هذيشة تقريبا. همين هاي طبعا يعني مو جديدة، 2000، عبالكم 2023، يعني هاي موديل 2021، فيراري GTS. طبعا مو كلش قوي باسماء الفيراري، اعرف كم وحدة بس ما اعرف هذني اسمائهن. شوف يعني ببساطة ماكو مواصفات قوية، بس فيراري بعد. انا بالنسبة لي احلى وحدة هاي، يعني هاي oh my God. يعني مرسيدس بصفه فيراري، يعني تشتري مرسيدس G-Class، تجي هنا تشتري فيراري. يعني لي هسه 600 الف، يعني من 1000 دولار، 1000 دولار، 600 دولار سيارة الى 600 الف. ولهنا انا خلصت رحلتنا ويا ارخص سيارة واغلى سياره، وان شاء الله عجبكم الفيديو. لا تنسون سووا subscribe و like، وخلوا لي بالتعليقات اذا تحبون تشوفون فيديوهات لها علاقة بالسيارات، لو حتى اقدر اسوي ماطورات. ونشوفكم فيديو جديد، مع السلامه.